والله العظيم غير على بالكم message وجهه هشام بوقفة، ماذا بينا les gens كاع يسمعوا. والله العظيم غير ماذا بيا كل الناس يسمعوه. تفضل. راك في الدخلة تاع الطريق، نص الطريق واعر. bien sûr bien sûr bien sûr، نص الطريق واعر. l'aller ممتع. جدا. الرجعة واعرة، وإذا قدرت لها راح تكون متعذب فيها عذاب ماشي normal. صح. بصح إذا فت وليت وعاودت خرجت منها، صدقني ستولد من جديد. exactement، والله العظيم غير exactement، هنا عنده الحق. l'aller تجيك حلوة بصح باش ترجع واعرة، وإلا سلكت كيما قال هشام راك صح تولد من جديد. هنا عجبني parce que خاطر علاه هنا déjà كان دار واسمو كان دار واحد الحصة vraiment شابة شابة تاع واحد الاب دار بزاف لوليدو، وليدو il a sombré في المخدرات، تبع طريق العوجة وكاع هكذاك، والاب تاعو سمح لي، عطالو سمح له، عطالو une chance. هاد الكلام ماشي كلام اللي نقوله لكم انا ولا شهادتي انا، بصح هاد الكلام شهادة بزاف ناس اللي عاشوا واش عاش محمد، واليوم راهم عايشين الحياة اللي راهم متمنيها محمد. كل jeune راك في الدخلة تاع الطريق. j'espère que الرسالة وصلت. يعطيكم الصحة، ميرسي. ما تنساوش دعمكم لينا يساعدنا كثير كثير كثير. j'aime، commentez، partage، ويعطيكم الصحة، ميرسي.